بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد مع قناتكم كويزين سون ليميت. مرحبا يسوان نزول في اللون. اليوم ان شاء الله راح نقدم لكم ان سابلي بريستيج بزاف بنين بحشوة رائعة ان شاء الله. برك تنال اعجابكم. نشكر جميع اللي ابوناو معايا ديرنييرمون. فرحت بزاف بزاف. نقولكم مرحبا بكم. وإلا عجبتكم لا فيديو ديروا جيم. ديروا لي دي كومونتير que ce soit انتقاد ولا j'accepte. alors ما بقالي غير نقولكم تابعوا معايا الوصفة بكل التفاصيل. ان شاء الله برك تجربوها وتنجحوا فيها. نبداو بمقادير الوصفة. عندنا هنايا 125 غرام مارغرين، عندي ملعقة صغيرة فانيليا، عندي 3 ملاعق عسل كبيرة، عندي زوج صفار وبيضة، وعندي ملعقة كبيرة كاكاو البني. وعندي أيضا هنايا فرينة باش نلمو العجينة. نروحو مباشرة لطريقة التحضير. هنايا واش نديرو؟ دونك اللي ما يعرفش يقيس 125 غرام تاع المارغرين، نرفدو اون بواط تاع 500 ونقسموها على 4 ونرفدو جزء واحد من الأجزاء اللي قسمناها. دونك هذه هي 125 غرام تاع لا مارغرين. دونك نضيفو لها العسيلة، قلنا 3 ملاعق كبيرة تاع العسل، ونزيدو دونك نسيت انا ما قلت لكمش في المقادير لا لوفر شيميك. دونك عندنا نصف كيس خميرة كيميائية. نضيفو الكاكاو نغربلوه بيان سور باش ما يقعدلناش حبيبات. عندنا ملعقة صغيرة تاع فانيليا، وعندنا زوج صفار وبيضة. دونك نستعمل يدين نخلط قاع هاد المكونات حتى يتجانسوا لي ويولي لي الخليط على شكل يعني بوماد، يولي اون بوماد. دونك هنا نبدا نضيف الفرينة. نزيد دونك الفرينة ونزيد ملعقة خميرة او نصف كيس خميرة كيميائية. دونك هنايا ضفت الفرينة كي جمعت العجينة راح لي هذاك الفيديو. معليش سي با غاف، ما ماشي حاجة صعيبة ولا هنايا لميت العجينة تاعي. تحصلت على هاد العجينة الطرية، ما لازمش تيبس لكم بزاف باش تقدروا تحلوها فاسيلمون. فوالا، ونروحو نحلو العجينة تاعنا مباشرة ونشكلوها. دونك هنا حليت العجينة تاعي. نشكلها بهاد دونك المول ولا الطابع. دونك فوالا، ونحطوها في سنيوة وندخلوها للفور باش تطيب لنا. هنا واش ندير؟ نروح نحضروا الحشو تاعنا. نسحقوا كاس كاوكاو، كاس فايتين، كاس بيمو، وعندنا ايضا نسلي كراميل اللي راح نجمعوا بهم هاد الحشو. دونك نديروا الكاس تاع الكاوكاو والكاس تاع البيمو والكاس تاع الفايتين، نخلطوا كاع هاد العناصر عفوا، ونجمعوهم بنسلي كراميل. نتوما تقدروا تستعملوا طوفيا كراميل، تقدروا تاني تستعملوا
عسل، يعني اي حاجة عندكم تقدروا تلموا به هاد الحشو. دونك نضيفو نسلي كراميل حتى نتحصلوا على يعني حشو متماسك. فوالا الحشو اللي نتحصلوا عليه نخلوه دو كوتي ونروحو نكملو بقية الوصفة. دونك نسحقو هاد لو مول تاع السيليكون اللي راح نستعملوه. عندنا شوكولا ايضا سوداء راح ندوبوها. هنايا الصابلي تاعي راهو طاب، دونك تحمر لي من تحت خرجته من الفوق. ذوبت الشوكولا تاعي ونزيد لها ملعقة كبيرة تاع الزيت. دونك ذوبتها على حمام مائي. الو نخلطو هاد الشوكولا حتى تتخلط لي مع الزيت. دونك ونرفد ان بانسو ونبدا ندهن في داخل لو مول تاع السيليكون. دونك ندير اون بروميير كوش، نروحو نديروها في الثلاجة لمدة بالك 30 سكوند، نعاودو نخرجوها باش نديرو الطبقة الثانية تاع الشوكولا. فوالا هنايا نروحو نديروها ديريكتومون في الثلاجة. دونك لازم نحطوها على هكذا حاجة يابسة باش تقدروا تدخلوها للثلاجة. دونك هنايا دخلتها للثلاجة بوندون 30 سكوند هكذاك، خرجتها. دوكا راني ندير في الطبقة الثانية. دونك بالنسبة للشوكولا السوداء ديروا طبقتين فقط. اما الشوكولا البيضاء انا ندير 3 طبقات باش تبان لي شوكولا بيضاء يعني شابة. الوغ هنايا واش ندير، نبدا نشكل في الصابلي بريسيج تاعي. لا بروميير دي شوز اللي نديروها نعمرو هاد القوالب تاع الشوكولا بالحشو اللي درناه مقبيلات. دونك لازم نعمروه مليح. فوالا نكمل نعمرهم قاع، باك نعاودو نولو باش نكملو الوصفة تاعنا. دونك باش نكمل الوصفة هنايا عندي اوبتيلا، نرفد هنايا ملعقة تاع شوكولا طارتيني ونحطها فوق الصابلي تاعي، ونحي هادوك الشوكولا من لو مول تاعي ونلصقها مع حبة الصابلي. فوالا شوفوا كيفاش خرجت الشوكولا، خرجت تبريي، جات هايلة. فوالا نحطوها دو كوتي، نعاود نديرو اون اوتر، نرفد شوكولا طارتيني نديروها فوق الصابلي. دونك ملعقة يعني كاملة، ملعقة صغيرة، ونرفدو الشوكولا تاعنا مع الحشو ونحطوها فوق الصابلي، نلصقوها مع الصابلي ونحطوها دو كوتي ونكملو بنفس الشيء. دونك هنا باش نفينيو الحبة تاع الصابلي تاعي واش نديرو، عندنا لا كونفيتور وعندنا هاد الكاوكاو لي اروماتيزي بلاغوم تاع البيستاش. انا درتو في الدار، دونك شريت لاغوم تاع البيستاش وخدمته في الدار. يتباع هكذا عند هداك اللي يبيع لوازم الحلويات، يتباع واجد. انا درتو في الدار.
دونك واش ندير، نرفد حبة صابلي ندهن لو طور تاع الصابلي تاعي باش نفينيها تري بيان. دونك انا نحب نستعمل الاصبع، وعلاش؟ باش نتحكم في لا كونفيتور باش ما يطلعليش الفوق وتتوسخ لي الحبه. الو هنا نبدا ندير في الكاوكاو تاعي اوتور تاع الحبه تاع الصبلي. فوالا كيفاش خرجت لي. دونك مازال ما كملناش، مازال لا ديرنيير توش. واش نديرو؟ نرفدو حبة صبلي، عندنا شوية بندق، وعندنا ايضا الورقة الذهبية هادية اللي شريتها هكذا تباع هكذايا. دونك نقسم الحبة تاع البندق اون دو، ونغمس هذيك البندق نديرلها شويه شوكولا باش تلصق لي فوق الحبه تاع الصابلي. فوالا نديرها بهذا الشكل. دوك وندهن هكذا صباعي بالشوكولا شويه برك، وندير ان تري صغير فوق الصابلي تاعي باش يلصق ليه هذاك الورقه الذهبيه. دونك ندير شويه تاع الورق الذهبي فوقها. دونك ندير واحدة اخرى تشوفوا pour la deuxième fois. دونك نقسم حبة البندق en deux، ندير لها شوية شوكولا باش تلصق لي فوق الصابلي، ما لازمش تتوسخ بالشوكولا سينو لا فينيسيون راح تجي موخدة ما تجيش شابة. الوغ هنا نزيد ندير بصبعي هكذا شويه شوكولا ماشي بزاف، وندهن حبة صابلي بصبعي، وندير شويه تاع لا في دور ولا ورقه ذهبيه. ولا لو ريزولطا اللي نتحصلوا عليه. ان شاء الله برك تنال اعجابكم. يعني المذاق رائع، على بالي بلي راح تعجبكم، وان شاء الله برك تجربوها. شوفوا معنا، شوفوا الحبة كيفاش جات من الداخل. دوك نقسم لكم حبة وتشوفوها. دونك شوفوا كيفاش تجي من الداخل، تجي رائعة، على بالي بلي راح تعجبكم. راح نكملوا مع حلويات العيد ان شاء الله. كل يوم نديفيزي لكم فيديو ولا زوج. ما بقى لي غير نقول لكم شكرا على المتابعة. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.